كراتان بالبطاطا والدجاج كيجي بنين ساهل وسريع وبمكونات موجود عندك سيداتي، بلا عكز بلا تماره. نوضي وجديه لوليداتك في هذا رمضان هذا ويكون محل المائدة ديال رمضان ديالك. قبل من ذلك بغيت نقول لكم رمضان سعيد، دخل عليكم باليمن والبركات والسعادة والسلامة والصحيحه، ويخلي لكم الحبان ديالكم والعائلات اللي عزيزه عليكم. اي واحد عزيز عليك يخليه لك ان شاء الله سيدي ربي. وقبل من ذلك ما تنسايش تضغطي على زر ال like، تبارطاجي الفيديو مع حبابك وصحابك، وقولي لي الاراء ديالك في وصفه اليوم، كي جاتك هذه الوصفة هذه. يلا نوجدوها مع بعضياتنا، راه كتجي بنينه، صدقوني كتجي بنينه. اش كنقول لكم كتجي بنينه، راه كتجي بنينه. انا الدار تيحماقوا على هذه الوصفة هذه فاش تنوجدها. غادي ناخذ، انا خديت هنايا دائما كنقول لكم الكميات تتبقى على حسب كل اسره. هنا خديت انا بطاطا كيف ما غتشوفوا معايا فاش كيتقدم الفيديو، خديت انا كيلو ديال البطاطا. انتي على حسب الاستطاعة ديالك وافراد العائلة ديالك تقدري تاخدي غير نص كيلو بينما 4 البطاطات، يعني انتي عينك ميزانك. المهم هي الوصفة كتطبق نفسها. كناخذ هنايا كيلو ديال البطاطا، وتقريبا انا ماشي عبرته، خديت البطاطا اللي عندي اللي شفتها انها غادي تقدني وقطعته بهذه الطريقة هذه. انت تقدري تقطعيه على شكل فريت وتقليه في الزيت. انا صراحة كنحاول في رمضان اني نبعد على الزيوتات وما نستعملهمش بزاف، لان الزيت وشي حاجة دهنية تضر بزاف، ونحاولوا دائما نخدموا شي حاجة صحية. وتعجبني نستعمل الفران بلاص ما نستعمل الزيت. صافي قطعتها كاملة بنفس الطريقة وكنتبلها، كندير ليها تقريبا 4 المعالق ديال الزيت. هنايا راه الزعتر ما عنديش، ما درتوش نتوما ديروه رشيشه، راه كيجي واحد المذاق خطير. هنايا درت التوابل اللي هي الكركم، التحميره والابزار، ودرت شي شوية ديال الكمون حتى هو تيعطي واحد البنه زوينة. صافي وخلطت هادشي هذا ودخلته في بعضياته مزيان، وضيفوا الملحة حتى هي راه متصدحاش في الفيديو. صافي وكنديرها هنايا في الصينية ديال الفران وكنوضعها في الفران. شوفوا الا سلقتيها قبل وعلى حسب التقطيعات، الا كنتي سلقاها قبل راه غادي تاخذ لك مده قليله، انا ما تنسلقهاش مده قليله، يعني غتاخذ لك شي 10 دقائق 20 دقيقة. انا ما تنسلقهاش، ولكن تنقطعها هكا صغيرة، والفران عندي كهربائي دغيا دغيا كتوجد. الا كان الغاز هي باش كدير بزاف الوقت. صافي كدير ليا تقريبا دغيا تتوجد، ما كاملاش نص ساعة. وشوف كيفاش كتجي تقرميشه، يا سلام، واهم من ذلك صحية. صافي ملي كتوجد معايا البطاطا كناخذ واحد المقيله كنوجد الدجاج. كناخذ المقيله كندير فيها زويته، دائما نخلي الزيت يسخن، وغادي نضيف عليه بصله مشرحه مقطعه مزيان كيف كتشوفوا، وغادي نحرك مزيان هاد البصيله هادي، وغادي نضيف عليها هنايا الفلفل الاخضر. والفلفل الاخضر تقدري تضيفي هنايا الفلفل الالوان، يعني كل سيده واش توفر عندها في المنزل. انا عندي غير الاخضر اختي، غير الاخضر. صافي نخليهم حتى يذوبوا مزيان مع بعضياتهم، ومن بعد ما كيذوبوا كنخلط مزيان. وما ديوش على الصوت ديالي، راه كنحس براسي تنتمتم، حيت راكم عارفين مع الصيام وداكشي كنمونطي الفيديو في الاخر د النهار. صافي تنضيف هنايا صدر الدجاج اللي مقطع، وكيف قلت لكم حتى كان عيانه شوية مريضه ما شكيت عليكم بداكشي على الصوت في شكل. صافي هنايا كنضيف على داك الدجاج وكنمزجهم مزيان وكنغطي عليهم، كنخليه حتى كيدخل داك الدجاج واحد شوية ديال الطياب، وكنضيف عليه 2 مطيشات اللي حكيتهم مزيان، حكيهم مزيان، وكنضيف هنايا ليهم مليحة. عاد كنبدا كنتبل، كنضيف معلقه ديال الطماطم مركزه، كنخلطهم مزيان وكنغلق عليهم، وعاد كنرجع من بعد كنخليه حتى كينسجموا، وعاد كنرجع نضيف عليهم الابزار. وشوفوا التوابل هادو اللي كندير انا، كنفضل انا نخدم بالابزار والملحه والزويته، كيعطيو واحد البنه اللي زوينة مع الدجاج. صافي احسن من كنقويش بزاف التوابل. انا ضفت غير الابزار والملحه، وضفت عليهم شوية ديال السكنجبير والكركم وشوية د راس الحانوت وشوية ديال الثومه، شوية مش بزاف. وصافي وخلطت مزيان هادشي، ماشي الثومه، واش قلت لكم الثومه؟ لا، الكمون، ما ديوش عليه، وشوية د الحار. صافي وضفت شوية الملح لان في الاول كنضيف غير شي شوية. وصافي وخلط هادشي هذا، خلطيه شوفوا كيفاش كتجي واحد المريقه ديالهم كتجي خطيرة، الختوريه ديالها يا سلام. صافي هنايا كنخلط هادشي هذا مزيان، وكنضيف عليهم ونمرقهم بواحد نص كاس ديال الماء ديال العنبه. صافي. خلطي هادشي هذا مع بعضياتو وغطي عليه، خليه حتى كيتشرب وكيطيب معنا الخضار والدجاج. وكنضيف عليهم هنايا كريمة ديال الطبخ، تقدري ما تضيفيهاش ولكن صدقيني زوينة. وبغيتو البديل ديالها انكم تقدروا ديروا 2 المعالق ديال الدقيق، حتى هي كيتقلوا la maïzena، كيتقلوا الخليط. هنا كنديروا هاد la crème fraîche، القشطه الطريه تنديروها غير باش تقل لينا كريمة الطبخ، باش تقل لينا المريقه، كتجي واحد الختوريه وتلبنه. هنا تقدروا ديروا كيف قلت لكم 2 معالق ديال الدقيق ولا النشا. انا ما كانش عندي la crème كندير 2 معالق ديال الدقيق، ما تنديرش النشا، كنفضل انني ندير الدقيق احسن. صافي. وكناخذ هنايا من بعد ما وجدت كلشي كناخذ ال moule، كنحط هذيك البطاطا اللي وجدت معكم قبل في الفران وكنسرحها مزيان باش تولي عندي طبقه وحده، ولا كان عندك ال moule كبير تقدري ديري طبقات. صافي. وكنضيف هذيك الصلصه اللي وجدنا، يعني ديك الحشوه كنديرها الفوق. وشوفوا راه كتجي خاثره وكتجي زوينة، هي السر ديال الكراطان. صافي. وهنايا كنضيف عليها الفرماج الاحمر ولا موتزاريلا اللي عندك، وموتزاريلا تيتشي معلك ولكن اللي عندك ضيفي واحد فيهم بعد ما كتسرحيها مزيان ودخليها للفران حتى كتحمر لك هذه وتعلك هذاك الفرماج، وخرجيها وبالصحه والراحة، كتجي بنينه. نتمنى هاد الوصفة هذه تنال الاعجاب ديالكم وتوجدوها لوليداتكم، تحطوها لهم في مائدة الافطار، راه ما غيبقى منها والو، غياكلوها، حيت vraiment كتجي واحد اللذة فيها هي اللي كيبغيو الدراري وكيقلبوا عليها، وحتى حنا الكبار تتعجبنا. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. هذا هو المبتغى ديالي. اقترحوا لي وصفات اللي تبغي نحط لكم، وسمحوا لي الا طولت الفيديو ولا لا كان الصوت ديالي عيان ولا لا كنت كنتقطع في الهضر لانني عيانه.